FM. الكلمة ليك. أنا متفاهمة معاها إلا الدولة معناتها نحملوها فوق طاقتها، قاعدين نحملوا في الدولة، الدولة ما تنجمش تعمل كل شيء، قاعدين نحملوا فيها فوق طاقتها. احنا كمجتمع مدني كأخصائيين فاش نعملوا؟ donc هذه ال contraste لما فماش تواصل ما بين الدولة والمجتمع الدولي، المجتمع المدني، les associations، la société civile. انت كي تمشي تحكي مع مثال، تمشي لل ministère de l'enfance، l'éducation، تقول لهم voilà انا مجتمع مدني، انا جمعية ونحب نخدم في المجال هذا، تقول هما عاملين عليك مزية، معناتها شوف يقبلوك ولا لا، شوف يسمعوك ولا لا، شوف معناتها comme si عاملين عليك مزية ومن بعد ولا حاجة ثانويه. حاجة ثانويه، alors que le rôle de la société civile est primordial. الدولة ما تنجمش، انا نجم نحط متفقد في كل jardin d'enfants، et حتى شيء ما هو مش يتبدل في اللي كنا نحكيو فيه. à part مش اختصاصه، اللي هو معناتها شنو مش باش يقعد يعس عساس. معناتها انا نحط، اذا انت يلزمك عساس باش تخدم خدمتك، السماح مش لازم تخدمها. Cap FM. الكلمة ليك.